السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم انا جبنا لكم les porte-chaussures كاع les modèles، جبنا لكم في ال blanc، في ال marron، la finition عند اثاث ثقة تعرفوها، وان شاء الله دوك نشرحوا لكم وانتم عطونا رايكم. نبداوكم هنا بهذه commode، هذه ماشي porte-chaussures، هذه commode على كل حال اللي فيها 5 tiroirs خوتنا في ال blanc. هذيكم toujours راهي تركيه، les montants تاعها كاع bois hêtre، la finition عند اثاث ثقة هذه تعرفوها. هذه فيها بسم الله واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة، ترفد خيرك يلا. هذه c'est une commode في ال blanc، la finition خوتنا اللي خرجت الله يبارك. شوفوا côté gauche ولا côté droite، هنا درنا لها قاعة زجاجية في ال noir، والسعر تاعها اللي درناه 3 مليون 300 خوتنا، 3 ملايين و300. نروحوا لل marron تاعها، ال marron تاعها كذا ومثله، فيها 5 tiroirs، 5 tiroirs la finition ما نحكيلكمش خاوتنا. les poignées هام ليكم خاوتنا، toujours رايه تركيه finition وحده، soit blanc soit marron، والسعر تاعها اللي درناه 3 ملايين و300 خاوتنا. نروحوا خاوتنا les porte-chaussures، les porte-chaussures خدمنا هذا الموديل هذا خرج شباب بزاف في لاسين مرسيدس خاوتنا. عليكم درنا له deux portes ouvrantes وزدنا له هنا ال tiroir، و toujours بالرايه تركيه خاوتنا. عليكم la finition عند اثاث ثقة تعرفوها خاوتنا. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، هنا les montants تاعها كاع bois hêtre، هنا الزجاجة blanc اللي خرجت الله يبارك. شوفوا la finition خاوتنا، finition هذه هي احنا عندنا هنا la base تاعنا la finition خاوتنا. هذه هي درنا لها 3 مليون 200 خاوتنا. بعد ما شفتوا هذاك الموديل كاين موديل واحد اخر، موديل واحد اخر هذا ثاني اللي خرج تحفة الله يبارك. toujours هنايا درنا له le cadrement كاع bois hêtre، هنا درنا له الزجاجة في ال blanc، هنا قاعة زجاجيه في ال noir، درنا له deux portes فيه trois les étagères plus tiroir، حاجة الله يبارك خاوتنا. toujours la finition وتشوف هنا ولا côté ولا المراية خدمة وحده خاوتنا، في design شباب بزاف. هاوليكم خاوتنا couloir ولا حاجة تحفة. هذا السعر تاعها اللي درناه ب 31 خاوتنا. نزيدو نروحو موديل واحد اخر، موديل واحد اخر رايح في قلبي اللي خرجت ثاني الله يبارك. هنايا arrondi toujours تاع زجاجيه في ال noir، هنا le cadrement كاع bois hêtre، finition خاوتنا ما نحكيلكمش. هاي ليكم هنا درنا لها design ثانيك، وهنا درنا لها deux portes ثانيك فيها trois les étagères plus tiroir خاوتنا. ال tiroir تاعو مخدوم multiplis حاجة شابه، finition هاي لكم من الداخل هذا خاوتنا. هاي لكم finition الله يبارك. هي عند اثاث ثقة، حنا هذه هي la base تاعنا، لا ما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. وهذا السعر تاعها انا دايرينو ب 3 ملايين و300 برك خاوتنا. اي حاجة تعجبكم في محل اثاث ثقة ما عندناش مشكل. نروحو نزيدو نروحو cinquième modèle، cinquième modèle في ال porte-chaussures، حاجة ثانية الله يبارك، خدمة متقونه، finition عند اثاث ثقة تعرفوها هذه، و toujours les cadrements حاجة simple bon finish تاع اللوحيبه خاوتنا. هاوليكم هنا درنا لها قاعة زجاجيه plus هنا deux portes ثاني، درنا لها ثلاثة les étagères، زدنا لها tiroir، و toujours رايه تركيه خاوتنا، finition خاوتنا ما نحكيلكمش. نزيدو نروحو موديل واحد اخر خاوتنا. هاوليكم ثاني خرج تحفة الله يبارك. هنا جاي les pieds تاعو مرفودين على الارض، le cadrement تاعو كاع bois hêtre، soit les montants soit هنايا داخل درنا فيها ثلاثة les étagères. وهنا درنا tiroir على برا خاوتنا، toujours راهي تركيه خاوتنا، هاي لكم. و la finition عند اثاث ثقة تعرفوها خاوتنا، هاي هذه رايحة في ال marron datte. السعر تاعها درناه 3 مليون 300. نزيدو نروحو les modèles واحد اخرين خاوتنا. هذا ثاني موديل في قلبي ثاني، toujours le cadrement كاع bois hêtre. هنا قاعة زجاجيه في ال noir، درنا فيها deux portes، ثلاثة les étagères plus tiroir. finition هاي لكم خاوتنا، toujours الخدمة داخل بال multipli، حاجة شابه. و les montants هنا في البيبان ولا في le cadrement تلقاهم كاع bois hêtre، هاي لكم خاوتنا. finition من برا ومن الداخل. و toujours السعر تاعها اللي درناه 3 مليون 300. نزيدو نروحو un autre modèle واحد اخر رايح في ال marron ثاني، درنا فيه deux portes ouvrantes plus tiroir، les montants كاع bois hêtre، le cadrement هنايا كاع bois hêtre، قاع زجاجيه في ال noir. الزجاجة تاعها ثاني درنا لها كاع les montants بال bois hêtre خاوتنا، والسعر تاعها 33. نزيدو نروحو موديل واحد اخر في clair خاوتنا. بعد ما شفتو ال marron datte وشفتو ال marron، هذه في clair. عندنا trois couleurs على كل حال، ثاني خدمة واحده. واش كنت تشوف ال marron datte ولا في البلاكور ولا في clair، الله يبارك. و toujours السعر تاعها ب 33. نروحو لل commode يا خاوتنا اللي فيها 5 tiroirs في ال blanc، le cadrement كاع bois hêtre. هنا قاعة زجاجيه في ال noir، ال tiroir اللي تاعها هاوليكم خاوتنا، هنا كاع داخل بال bois، هاوليكم شوفوها المباشر bien fini، خدمة متقونه الله يبارك. والسعر تاعها اللي درناه 29. نزيدو نروحو les modèles واحد اخرين. هذا الموديل في التوافر اللي خرج الله يبارك، درنا فيه porte كبيرة، deux portes صغيرة plus tiroir خاوتنا، حاجة الله يبارك. هنا درنا فيها les étagères ثلاثة، وهنا درنا فيها ثلاثة، côté gauche côté droite. هنا درنا قاعة زجاجية في ال noir، هنا les montants كاع bois hêtre، والسعر تاعها اللي درناه ب 37 خاوتنا، trois portes. نروحو لهذا الموديل ثاني style français ثاني على كل حال. هنا درنا له deux portes ouvrantes plus tiroir، و toujours les montants مخدومين bois hêtre. هذه رايحة في clair، حاجة شابه الله يبارك. و toujours هنا قاعة زجاجيه في ال noir، هذه تجيب لها مراية على كل حال. والسعر تاعها اللي درناه ب 36. ونزيدو نروحو لهذا الموديل، موديل مرسيدس على كل حال، درنا فيه deux portes ouvrantes. شوفوا la finition خاوتنا من داخل الله يبارك. هنا هذا درنا فيه quatre étagères plus tiroir خاوتنا، و toujours رايه تركيه. و la finition خاوتنا عند اثاث ثقة ما نقولكمش، هاي ليكم خاوتنا les montants كاع bois hêtre، finition كاملة مكموله الله يبارك. هذا السعر تاعها اللي درناه في 32 خاوتنا. واش نقول لكم خاوتنا، ان شاء الله تكون ليلة الاعجاب. وهذا les porte-chaussures درناهم للمشاهدين تاعنا خصيصا فيديو، وان شاء الله نكونوا عن حسن الظن تاعكم ونكونوا خفاف عليكم كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. وهذا ان شاء الله نكونوا رضينا كاع الجميع ب chaque vidéo واش ندير لكم. وهذه هي اثاث ثقة خاوتنا، عاونونا ب les j'aime وال partage du maximum. اثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. واش نقول لكم بعد الكلام، سلام.